Salam alaikum. Là, je me présente. Voilà, je souhaiterais, Inch'Allah, في البروسان راسمبلومون هذا تاع لي ريتريتي متقاعدين تاع السوناطراك نوريكم أنا لي بونكارت كون بريباري. شوف داري في داري هنا شي موا في داري في الدار جو ترانسفورم كاع لو صالون تاعي اون اتولي. دروك غادي نوريكم كاع ان شاء الله لي بونكارت كون ابي اون بالك براسك واحد 40 بونكارت شابين كاليتي كلش غادي نوريهم لكم وتشوفوا. وان شاء الله رونديفو لو 29 هذا الحد ان شاء الله في البيار حدا لو مينيستير تاع القضاء تاع لا جوستيس المينيستير تاع لا جوستيس ان شاء الله بحول الله ربي ان شاء الله يجعلها هذه نهار تاع مبروك ان شاء الله نهار تاع الربح ان شاء الله لا فيكتوار تاع لي ريتريتي يردوا لنا حقنا ان شاء الله. حموا والديكم ميرسي بوكو. Alors voici كاع لي بونكارت كون افي نعطيكم سي جوست نظرة هكذا فيها كلشي شوف. Il y a beaucoup de pancartes qui ont été faits avec une qualité en couleur très expressive. كاع المشاكل تاع لي روتريتي راهم هنايا باينين كيما لا بي سي ار هادي لو كرون حراك تاع لا ميتويال هنا ارت الحقرة. بون غادي نقول لكم حاجه جو في فو لي مونطري هادي تاع كيسموها هادي تاع حنا كي مونط با مالاش نطلبوا عليكم هنا يفو ريسبكتي لي ديسيزيون تاع لي تريبونو غادي نقولوها لسوناطراك. وهادي رانا هادي سيت اون الاخرى مسيو المينيستر مسيو بالقاسم زعماتي رانا نقولوا له باللي سوناطراك هاشا خونت لنا باش يفهم واش دات لنا سوناطراك ما يكذبوش عليه. هادو سي لي ريفونديكاسيون تاعنا تاع لو كرون حراك ان شاء الله. هادي لادريس تاع الحراك هادي بون لي ريفونديكاسيون سي لي او بي فيها لي زاد سي في فيها لي ار جي نحولنا من لا سي ان ار تاعنا من لا روتريت وفيها لا بي سي ار تاع 20%. وهادي سي اون بونكارت كون ادريسي او مينيستير دو لا جوستيس تاني بور لو اكسبليكي اون بغيف باش يعرف الريزومي تاع الصح ما يكذبوش عليه تاني. انا سيدهم السعيد هذا رانا نقولوا له التصويره تاعو كلش افيك ترونسبارونس لافير تاعو اللي دارها لي جي تي مع خليفه لا مع خليفه يقول لنا وراه الدراهم اللي ديبوزاهم في خليفه يباري كي ان شيفر ناقل كانوا يهضروا على في لافير هذيك تاع لا بنك كونت اون لافي كونفوكي. Il a bel et bien confirmé qu'il a fait un dépôt de les cotisations تاع les retraités حطوهم في لا بنك تاع خليفه. Il y avait 31 000 milliards je sais combien و elle a généré des intérêts qu'ils ont pris. لازم دروك يقول لنا لي طون باش يقول لنا وقت هذا راهم يقولوا يدخلوا الناس المشروعات يقول لنا وين دار دراهمنا صاحبي. Il y a pas de crise à la MIP monsieur سيدهم السعيد. لارجون تاع لا MIP راه عندك في الكوفر تاعك روح ردوا لي روتريتي il y aura pas plus de crise. حنا ما ناكلوش من ودنينا سي محمد نفهموا لي با des imbéciles quand même. Je m'excuse du terme auprès de mes frères retraités. هنا c'est une pancarte on interpelle le PDG تاع السوناطراك رانا نقولوا له باللي il doit intervenir en urgence pour arrêter ce scandale. هنا nous demandons à voir monsieur le ministre باش يقرا هذه نديروها en premier في الجروب نقولوها له en face du bureau باش يجي يهضر معانا. on a des représentants ان شاء الله. سي جوست بور باش نوريكم هنا تانيك سا بارل دو ريسبي فو ريسبكتي لي ريتريتي سا بارل دو ريسبي. كاين بوكو دو بونكارت يهضروا بزاف كيما هذا هنا رانا نقول لهم شوف هنا رانا اون دو لو دير باللي درنا 43 سيتينغ افيك 5 années de protestation sans aucune suite. واحد ما تسلط لنا واحد ما شاف فينا. لو مينيستر كون رانا نفكروه بلي لي تريبونو هنايا كاع ايزون بليدي اون فافور دو روتريتي بصح لا ميب ما على بالهاش كاع بالشرع تاعك. La MIP passe au-dessus de la justice qui est gérée actuellement par monsieur Zahmati Belkacem. Il doit le savoir. دخلوا هو en conflit مع لا ميتويال نشوفوا شكون غلب مع الثاني. مثلا المسيو المينيس كي راه يقول انا غادي جيت نوي تسقى جايب بالنيه صديقه صح اخويا سي اون بروف. Alors allez-y monsieur le ministre, prouvez-nous que vous avez la bonne foi et vous êtes décidé à travailler raisonnablement et honnêtement. Commencez d'abord par régler les retraités. Comme ça, Inch'Allah, un jour, on va vous applaudir.
L'IEP, la Sonatrach, doit appliquer l'article 67 de la convention CCE, convention collective. Elle doit appliquer. Sonatrach راهي تخلص الرشوة، تخلص les experts، تخلص les avocats باش يخسروا لي روتريتي. هذه ثاني الناس لازم تعرفها. الخوف من الله انا راني نقول فيها، راني ندير لا فيديو كاع الناس تقراها وتشوفها ويعرفونا كاع الناس. هنا سي كلار لو كرون حراك يورنا مار دو فوتر الحقره هذه، رانا من جدكم جد الحقره هذه. وكاين بزاف. انا جو في با نشوف هنايا ثاني سي هذه سالي سيمبوليك اللي نقول فيها لو كرون حراك. vous devez agir monsieur le ministre parce que هاد لا ميداي، شوف cette médaille n'est pas volée. 32 ans de travail et plus. هذه لا كارير تاعنا الشيوخة. Maintenant, appel au ministre encore une fois. La justice doit bien vouloir saisir la Cour suprême. Le ministre il doit saisir la Cour suprême pour procéder à l'examen des travaux des représentants du groupe Sonatrach. كاع من الجديد نهار يبداو يديروا الجروب هذا، نهار يبداو يديروا سوناطراك اللي طلبوا تاعهم داروا لا كوميسيون باش يحاربونا حنا. كواكو الناس على بالها كاع بلي عندنا الحق في الشرع، يحاربونا. راه تعرفوا سوناطراك لا مافيا تاعها كيفاش تخدم. دونك il est temps maintenant ان شاء الله باذن الله. هنا جو رابيل اوسي هنا ثاني جيتي رانا نقولوا لها où est notre argent que vous avez mis à la banque خلي فيه لي 17% d'intérêt qu'elle a généré. وين راه خويا؟ راه دراهم فهمنا. داكور. الوغ جو فو ريميرسي. ان شاء الله هاد لي بونكارت كاع يبانوا ان شاء الله. ندوموندو ربي سبحانه عز وجل يجيو نهار ديمونش هذا في البيار لو 29 سبتمبر ان شاء الله. يجوا بزاف تاع لي روتريتي. ما تعجزوش الخاوه، يفو فانير شويه فولونتي شويه كوراج. ان شاء الله عندكم دو تروا بوتيت اور هكا توقفوا معنا تما. ني ريسك ني والو. انا توجور في دي راسومبلومون دون لو ريسبي وكاع. حنا وني دي روتريتي ما نقبحوا ما والو، ما عندناش الجهد تاع الدبزه وكاع. دونك ان شاء الله نديروها وربي سبحانه يكون معنا. يلا توجور ايتي افيك نو ونشوفوا حنا ونا دي ريبريزونطون فا ايسيي دو فار دو نوتر ميو. ربي راه يشوف فينا. الحمد لله. السلام عليكم. رونديفو ان شاء الله ديمونش 29 سبتمبر نتلاقاو تما. نورا بليزير ان شاء الله دو نوفو. والله يجعل ربي فيها خير هذه ونربحوا ان شاء الله لي روتريتي كاع يدوسوا على الحم. السلام عليكم.